بونجور، احنا النهارده هنعمل ريفيزيون على يونيتي 2 وهنبتدي في يونيتي 3. يونيتي 2 اللي هي كانت بتتكلم على الايكواسيونات، فاحنا هنعمل شويه ريفيزيون عليها والباقي هيكون ديفوار وهحط لكم اجاباته في الكومنتات. هنا بيقول forme une équation pour chacun des cas suivants. si on ajoute، اتعلمنا ان ajoute يعني plus، فانا هنا si on ajoute 17 à un nombre لرقم à un nombre يعني لرقم، الرقم ده هحطه x مثلا، وبعدين ajoute يعني عملنا بلس ال 17 on obtient اتفقنا انها ايجال كام 28. يبقى هي دي الايكواسيون. هو مطلبش مني احلها فخلاص، لكن لو طلب احلها عادي هقول ان انا عايزه الاكس ملكه، فال 17 دي بالبلس هتروح هناك بالموان، تبقى اكس ايجال 28 موان 17. سي اون ريترانش 9 d'un nombre، لو شلنا ريترانش يعني عملنا موان 9 d'un nombre من رقم، يبقى ده الرقم اللي قدام، يبقى y موان 9 on obtient 23. هيطلع لنا réponse 23. طيب si on retranche 5 du triple d'un nombre، لو شلنا 5 يعني لو عملنا موان 5 من التريبل d'un nombre، من 3 أضعاف الرقم، يعني 3 m مثلا موان 5 on obtient دي الإيجال on obtient 16. صعب كده؟ طيب لو جالنا السؤال بطريقة معكوسة cite une situation qui exprime chacune des équations suivantes، يعني أنا اللي هوصف إيه اللي اتعمل. هنا عملنا إيه؟ plus 7 يبقى si on ajoute، زودنا 7 لمين؟ لرقم، يبقى à un nombre بنفس الطريقة اللي هو كان قايلها لي فوق. égal يعني إيه؟ on obtient، يبقى on obtient كام؟ 29. متهيألي مش صعبة، نحاول كده ونجرب مرة واتنين هنلاقي روحنا بنعرف. هنا دي موان 5، الموان يبقى اون ريترانش او اون انليف اي حاجة فيهم. 5 ده نمبر من رقم اللي هو الاكس، هيطلع لي الاجابة ايه؟ اون اوبتيان 19. دكار. طيب هنا اهو ده 3x، 3x ده يعني تريبل ده النمبر، يبقى هنقول سي on ajoute عشان دي plus 9 si on ajoute 9 ou triple d'un nombre لثلاث أضعاف رقم، و triple d'un nombre on obtient 18. هيطلع لنا 18 on obtient 18. صعب كده؟ طيب هنبتدي نشوف الريزو، وريزو يعني هات الفالور دو اكس او هات الفالور دو اكس او لونسومبل سوليسيون. لما اقول اكس بلس 3 ايجال 12 دي عشان احلها هقول اكس ايجال، انا عايزه الاكس ملكه، يبقى البلس 3 تروح عند الجيران، وما تروح عند الجيران لازم تغير البيجامه بتاعتها، بدل بلس تبقى موان، يبقى اصحاب البيت الاول 12 موان 3، يبقى اكس ايجال 12 موان 3 تبقى 9. طيب هحل انا الليني ده وهسيب لكم انتوا الليني ده، لا هحل دول مثلا وهسيب لكم، يعني هاخد حاجات مختلفه، هاخد دي ودي ودي وهسيب لكم دي ودي ديفوار. طيب 2x موان 16 ايجال 10، الموان 16 لازم اللي بالبلس او بالموان يروح الاول، يبقى 2x ايجال اصحاب البيت ال 10 وموان 16 تروح بلس 16، 10 بلس 16 تبقى 26، يبقى 2x ايجال 26. يبقى انا لو عايزه الاكس الواحده هنا 2 فوا اكس، يبقى 2 تروح بالديفيزي، يبقى 26 ديفيزي 2 ايجال 13، يبقى اكس طلعت بكام؟ ب 13. لازم اخد بالي من حته ريزو، يبقى لازم اكتب انسامبل سوليوشن ايجال واكولاد واكتب ال 13. هنا كمان انسامبل سوليوشن ايجال واكولاد واكتب 9. دي انا نقيت دي عشان مختلفة، عشان الاجراج تاني حرف، يعني تاني رقم. 9 بلس اجراج ايجال 44، انا عايزة الاجراج ايجال النف دي هتروح الناحية التانية، هي قدامها ايه؟ قدامها بلس، يبقى تروح هناك بالموان، يبقى ايجال 44 موان النف، يعني لو هنا في موان ماليش دعوة، 44 موان 9 هتبقى كام؟ يبقى ايجراج ايجال هتبقى 35. طيب لو انا عملت اكزامبل تاني وقلت 9 موان ايجراج ايجال 44، هي مش علينا بس هنفهم منها حاجة، خليكم معايا.
هي لسه السنة الجاية شوية، بس أنا عايزة أفهمكم بس حتة إن الموان دي أنا ماليش دعوة بيها. دي هتبقى إجراج والموان جنبها، وتبقى 44. النوف برضو كأنه قدامها بلوس تروح هناك بلوس نوف. طبعا دي مش علينا، ده مش على سانكن بريمير خالص، بس أنا بفهم إنه النوف ملهاش علاقة بالسيني اللي وراها، ليها علاقة بالسيني اللي قبلها. طيب نكمل. في عندي اكزرسيس اسمه كالكول مونتال، وكالكول مونتال يعني احسب بدماغي، يعني مش محتاجه كالكولاتريس، محتاجه قوه ملاحظه بس. 22 بلس اكس وهنا 9 بلس 22، يبقى الاكس تفتكروا بكام؟ 22 اهي، وبدل دي يبقى الاكس ب9. بسيطه خالص، مفيش اسهل من كده. طيب 7 اكس يعني 7 فوا اكس، وهنا 117 فوا 7. السات هي السات، يبقى الاكس اكيد هي مين؟ 117. هنا اهو 3 فوا 52، هنا x فوا 2 و x فوا 50. طيب دي مامة ال2 ومامة ال50، مش اتفقنا ان احنا ممكن ناخد ماما بره ونفتح بارانتيز من هنا، فضل 2 بلس 50. دي معناها ان انا بقول مامة مينا مثلا ومامة مارك. هل ماما اتغيرت؟ هي نفس الماما، هما اخوات، فيبقى خدت ماما وحطيت مينا ومارك جوه بارانتيز. طيب يبقى هنا 3 في 52، وهنا x في 2 بلس 50 ب 52 برضو، يبقى ال 52 هي ال 52، يبقى الاكس بكام؟ ب 3. انا هسيب الاتنين دول ديفوار وهكمل. هنا اهو 7 فوا 9 و x فوا 5، وهنا 7 فوا 14. نخلي بالنا احنا عندنا 7 فوا 9 و x فوا 5، يعني مفيش حاجه متكرره، او ممكن لان انا معرفش الاكس بكام. وهنا 7 فوا 14. طب اخلي بالي من حاجه كده، اجرب مره لو عملت ال9 بلس ال5، مش هنا في بلس يدو 14، طب ال7 بلس ال5 يدو 12. مين فيهم موجود عندي هنا؟ ال14، يبقى ال9 بلس ال5 هما اللي يدوني 14. يبقى انا عايزه ال9 بلس ال5 يكونوا في بارانتيز، وبره فوا اكس او ست، يبقى يبقى الاكس هي مين؟ الست. ليه؟ لان هنا 7 فوا 14 وهنا 7 فوا 14، يبقى من الحاله دي هعرف ان اكس بتساوي 6. طيب 24 اكس وهنا 61 فوا 24، 61 فوا 24 وهنا 24 اكس، ده معناه ان انا هعمل اكس ده فوا ده، وهنا ال 24 اهي وال 24 اهي، يبقى اكس هتساوي كام؟ ال 61 اللي فاضله. هسيب دي ديفوار وهسيب باقي الاكزرسيس ده ديفوار. ده كده للريفيزيون، وانا هكتب لكم كل الاجابات في الكومنتات، ولو في اي حاجه ناقصه يا ريت تقولوا لي عليها. دكار